السلام عليكم صحابي حبابي صحباتي حباباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال واحسن الظروف، ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في صحه وعافيه يا ربي امين. اللي مريض الله يشافيه، واللي مهموم الله يفرج عليه، واللي كيتمنى شي حاجه يا ربي تيسرها له، ويا ربي ترزقه من حيث لا يحتسب. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. مهم اليوم ان شاء الله غادي نمشي معكم وتمشيو معايا نتوما للعرايش. هذا الفيديو تكميلي الفيديو ديال القصر الكبير، حيت من القصر الكبير شدينا الطريق للعرايش. غير جا فيديو طويل عليها باش قسمته، درت القصر الكبير بوحدو والعرايش بوحدو. كما كتشوفوا معايا حنا دابا هنايا راه في العوامره. يعني من القصر الكبير كندوزو على بزاف ديال البلايص، دزنا على العوامره عامره بالفريز تبارك الله. الا لاحظتوا راه كاين هذوك البيوت المغطات تما كامله فريز. صراحه الطريق زوينه مقاده، كنصح بها الناس زعما بالناس كل شيء زعما كنصح انه نمشي للعرايش. مدينه غزاله فنه. بالنسبه للطريق نتوما كتشوفوا يعني الطريق مقاده واسعه زوينه بزاف ومفجه وكلها حتى كنت غادي وانت كتشوف هذيك البيوت ديال الفريز وداك الشيء. ما دابا اصلا يعني راه قرب وقت ديال الفريز وراه داخل دابا نيت. مهم واخا ما درناش في العرايش كامله بحكم الوقت اننا يعني نهار واحد تمشي فيه بزاف ديال البلايص راه ما يمكنش. المهم حنايا ركزنا على واحد البلايص هكا. كنا مشينا في الصباح للقصر، من القصر مشينا للعرايش، دخلنا المرجان. راه درت لكم اصلا جوله في مرجان، الا شفتوا في الفيديو اللي قبل هذا غادي تلقاو جوله في مرجان. خرجنا من مرجان كان تقريبا شي 3 ديال العشيه بحال ما هكا. يعني كان ما عندكش الوقت انك فين تمشيو الدور مع يعني 9 ديال الليل. راه خصنا نكونوا رجعنا في حالتنا الوزان، راكم عارفين يعني ما خصش الانسان يبقى فوق 9 ديال الليل. لهذا مشينا غير شي بلايص هكايا، نتوما عارفين الدراري الصغار خصهم غير الحاجه اللي فيها الالعاب وصافي. مشينا غير تما حدا مشينا الكورنيش هكا، درنا تما شويه حدا البحر. صراحه جو غزال فن فن فن. انا العرايش ديجا ماشيه ليها كنت مازال صغيره، يعني تقريبا في 2002 2003 بحال ما هكا. يعني راه من داك الوقت لدابا تبدلوا بزاف ديال الحوايج. الصراحه زوينه والحوت ديالهم زوين. تغدينا تماك كل شيء غزال الصراحه. ايوا صافي تغدينا نضنا درنا شي شويه. كاينه تماك واحد البارك كبير قبلت البحر، فيه الالعاب، فيه الطوموبيلات. ما عرفنا انا ولادي كيحماقوا على شي حاجه سميتها السوقان، خصوصا ولدي عزيز عليه سوق الماطر الطوموبيلات. غير كيشوفهم صافي كيمشي له العقل خاصو يسوق. ايوا صافي خليتهم ركبوا واحد شويه هكايا الوقت المسموح ديالهم. كنظن وقيله 10 دراهم، لا مش 10 دراهم، 10 دقائق ب20 درهم. 10 دقائق ب20 درهم. وهاديك الساحه تما كبيره يعني ارامه تسالى مع راساتك والدور. ايوا صافي خليتهم هكذا واحد شويه داروا. مشينا بقينا جالسين تماك في الكورنيش. تقريبا واحد ماشي بزاف جلسنا واحد شويه. مع كان داك النهار شويه الريح. ان شاء الله غادي نرجعوا للعرايش يكون عندنا الوقت ويكون شويه هكايا الحال سخون، وغادي ندور في الازقه ديالها تقريبا، وغادي نتسارى وغنصور لكم بزاف ديال الحويجات. المهم حنا مشينا على الطريق والصراحه ولادي ما سخاوش يجيو، قال لك لا حنا مازال خاصنا نبقاو هنايا في العرايش. المهم خليكم تشوفوا هكذايا شي لقطات شويه شويه من هاد البلايص اللي مشينا ليهم. Hiçmişim nazarından, öylesine geçmiş zaman. Bu gece tutmayın ateşi, yanacak biraz daha cehennem olsun hayat, kurtulurum sabaha. Bu gece tutmayın beni, denizlere yakarım belki, ağlarım haykıra haykıra, gönderirim sulara. Bu gece tutmayın beni, gözlerimde kanlar olsun, hiç kimse silmesin gözyaşımı, bana ders olsun. Bu gece acısın canım bir daha acımasın. Bunu bana yaşatan her gece böyle kahrolsun.
Laflarım ağzımdan sahiden hiçmişim nazarında. Öylesine geçmiş zaman. Melikül Hub. Bu gece tutmayın ateşi, yanacak biraz daha. Biraz daha cehennem olsun hayat, kurtulurum sabaha. Bu gece tutmayın beni, denizlere yakarım ben. Ağlarım haykıra haykıra, gönderirim sulara. Bu gece tutmayın beni, gözlerimde kanlar olsun. Hiç kimse sevmesin gözyaşımı, bana ders olsun. Bu gece acısın canım, bir daha acımasın. Bunu bana yaşatan her gece böyle kahrolsun. المهم هادو البلايصات اللي دزنا عليهم اللي شفتوهم، هادو هما البلايصات اللي مشينا ليهم. غير الكورنيش شفنا هكا قسنا شويه على البحر، كان البحر شويه هايج على حسب الريح، كنا ديك العشيه تحرك الريح بزاف، واصلا العريش حتى هي كيكون فيها الريح صافي. ومشينا دينا العاب مشينا الالعاب لعبوا الدراري، يعني هذه هما الاماكن اللي مشينا ليهم. ايوا صافي، ودابا غادي نمشيو في حالتنا. المهم نصور لكم هكا واحد هذا الشنطي هذا، يعني بقينا غاديين معاه، غادي نصور لكم هكايا منه. يعني الناس ديال العريش راه يعرفوا كل بلاصه شنو سميتها، انا خلاص ما عارفاش، راه غاديه وكنصور وصافي. ولاحظت حتى المدينه ديال العرايش حتى هي عندها الازقه ديالها والديور ديالها حتى هما يعني ملونين بالازرق الفاتح، يعني بحال الشكل ديال المدينه ديال شفشاون. حنا معروفين الناس ديال الشمال تقريبا كيصبغوا هكا الديور الازقه وداكشي باللون ديال اللون الازرق الفاتح، يعني راه حتى الطاكسيات الا شفتوهم غادي يبانوا لكم في الزرق. شفتهم انا دابا كاين في الشاون، في طنجه، كاينه في العرايش. اللون الزرق ديال الطاكسيات يعني راه كتعبر على الشمال، كتشوف اللون الزرق كتعبر على اللون ديال الشمال. هو ماشي بالضروره هو انني مثلا شفت طاكسي زرق راني في الشمال، ولكن الاغلبيه والاكثريه يعني اللون الزرق كيكون في الشمال، يعني اللون ديال السماء ولون البحر. بحال مثلا كاين حتى الرباط عندها طاكسيات زرق واخا هي ماشي في الشمال، ولكن كما قلت الاغلبيه الاغلبيه الزرق كاينه في الشمال. يعني بحال مثلا حنا في وزان واخا شمال ولكن ما عندناش لون زرق، حنا عندنا طاكسيات صفر. والديور الا مشينا كمدينه قديمه الفوق في السويقه وفي ملاح في مريمرين وداكشي، كتلقى الاغلبيه ديال الناس مصبغين الديور باللون الخضر، زعما الرمز ديال الزيتون، لان حنا منطقه ديال وزان معروفه بالزيتون وبزيت الزيتون. المهم كيبقى داكشي غير كل منطقه وكل بلاصه باش كتميز والالوان وهذا، والفواكه ولا الخضار ولا اي حاجه كتميز بها راه كيطبقوا هذاك اللون عليها. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتجيو للمدينه ديال العرايش تشوفوها، خصوصا الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج، يعني كيجيو كيبغيو يدوزوا هكايا لقيتات في شي مدن. صراحه العرايش زوينه، بحال مثلا انا دابا مشيت للشاون حتى هي مدينه غزاله رائعه فيها شلالات. عاوتاني دابا العرايش حتى هي فنه ومازال ان شاء الله الخير قدام، ومازال غادي نسافروا وغادي نوريكم عاوتاني بلايص وحدين اخرين اللي هما زوينين.
ونصور لكم هكا شي بليصات فيهم. وما تنساوش ديروا جيم للفيديو او لا اعجاب او لايك للفيديو فضلا وليس امرا. وإلا كنتي اول مره تشترك في القناه لا عفوا الا كنتي اول مره تشاهد القناه اشترك فيها وفعل الجرس باش يوصلك ان شاء الله كاع الجديد. والاشتراك راه هو هذاك المربع الاحمر اللي كاين لتحت كاينه ابوني ولا سبسكرايب او لا اشتراك، كل واحد واللغه اللي عنده في الهاتف. المهم انكم ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم بالاشتراكات ديالكم والتعليق ديالكم زوينه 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 بزاف اللي كتعجبني. وراه كاع التعاليق كندير لكم فيها القليبات القلوبه لانهم كاملين زوينين وكيعجبوني وكنفرح بزاف صراحه ملي كتدخلوا ليا ملي كتخليو ليا هكا شي تعليق اللي هو زوين ومحفز. وانا مهم كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم وخليتكم في امان الله والى فيديو اخر ان شاء الله. Neyse bilmeden geçmişim hayatından bir iz bırakmadan, bir söz bırakmadan. Sahiden doğruymuş söylenenlerde bir defa çıkmamış adım ağzından. Sahiden bir hiçmişim nazarından. Öylesine geçmiş zaman. Bu gece tutmayın ateşi, yanacak biraz daha. Biraz daha cehennem olsun hayat, kurtulurum sabaha. Bu gece tutmayın beni, denizlere yakarım belki. Ağlarım haykıra haykıra, gönderirim sulara. Bu gece tutmayın beni, gözlerimde kanlar olsun. Hiç kimse silmesin gözyaşımı, bana ders olsun. Bu gece acısın canım bir daha acımasın. Bunu bana yaşatan her gece böyle kahrolsun.